بس خلينا ناخذ سيارة الشرطة. سيارة الشرطة، اخذت سيارة الشرطة. اخذت سيارتهم، اخذت سيارة الشرطة. مرحبا يا شباب، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اليوم بدنا نتسلى بلعبة الحياة الواقعية على اندرويد، وطبعا ال game شبيهة جدا بلعبة GTA Online لكن من غير شركة وبشكل مختلف. خلينا نعمل مهام و task، وطبعا الله يستر بدنا نحاول نتصرف بشكل صحيح. اعطيني like واشترك اذا ما انت مشترك، والله يستر يا شباب. طبعا شوف بالبداية هاي سيارتي، اخ كان ضرب لي السيارة يا اخي. شوف هاي سيارتي انا، خلينا نروح نعمل task او بنفس المكان. okay يا سلام، شوف الصفي، شوف شوف شوف. بس ننزل، لا تفرج لي الشخصية ما احلاها. طيب خلينا نفوت نعمل task. هذا ابو ال task يا شباب، هذا هو. اسمع في واحد بده تاكسي، اسمع خلينا نروح لعنده. تعال نوصله، بده تاكسي الاخ هون. يا الله الله يستر، تعال تعال اطلع. okay ناخده على الطريق الصحيح ويا رب بلا مشاكل. وشوف بدنا ناخده على المكان. انا عندي طريق مختصر هون، طريق مختصر. اوه وشوف رح نوصل، رح نوصل. okay حلو حلو، شوف يا سلام، تعال نوصله. nice حلو حلو حلو. okay في واحد تاني، في واحد تاني، في واحد تاني. okay okay في واحد تاني، في واحد تاني. يا سلام بس الطريق شوي صعب. اخ بس 30 ثانية، هالمرة الوقت قليل. طيب يا اخي معلش خلينا نحاول نوصل. نوصل نوصل نوصل. oh my God، يلا اركب. اوه اوه دقيقة، المكان بعيد هالمرة. يلا بس يلا بس، يا الله يا الله تساعدني. okay اسمع عندي طريق مختصر. يا سلام يا اخي، هون التاكسي هون، انا خبرة هون بالقيادة، تفرج بس. حلو يا سلام يا اخي، الصف غير شكل، لا تحكي لي لا تحكي لي، الصف غير شكل. طيب okay كمان في task تانية، لكن خلينا نحاول. اوه خلينا نحاول نمشي صح. okay بس مستحيل اترك الاشارة حمراء يا اخي، ما في وقت، 30 ثانية بس. طيب خلينا نلعب قصة توصيلتين ونغير المهمات. وصلت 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 وصلت، تعال وصلت، تعال وصلت عمو، اطلع يلا مشي نروح. يا سلام نمشي الطريق الصحيح صح؟ okay اوه حلو اللفة حلو. شوف الصفة شوف الصفة شوف الصفة. بس هي ثالث مهمة يمكن انجزناها بشكل صحيح. ترى شو نختار؟ بدكم نختار اسعاف؟ خلينا نشوف، تعال نختار الاسعاف احسن. خلينا نختار الاسعاف. حلو. اوه سيارة برا، يمكن سيارتي برا، سيارة الاسعاف برا. okay وينها؟ اوه سلاح سلاح. اوه شفت السيارة، شوف سيارة هونيك، بس ضب السلاح عشان انا رايح انقذ الناس يا اخي، مو اخذهم للاسعاف. وهي اخذنا سيارة. فورا في واحد. okay ايوه بعد لي، شايف بعد لي الطريق. يا سلام يا سلام، شوف. بس هذا كيف واقف؟ يا اخي انا تاكسي ولا كيف؟ على اساس تاكسي هو صح؟ واقف يا اخي. okay حلو. طيب ناخده على المشفى على اساس. اوه كنا دعسناه. والله كنت دعسته، كان طلعوا معي ركاب، كنت صرت انا هون خلص بصير باص يا اخي. okay هي المشفى على اساس. بس حلو. يلا task ثاني، task ثاني. في واحد بيودع بدنا نلحقه. اوه يا القيادة حلوة بس والله صعبة. حلوة. اخ شوف شو بصير، شوف سيارات هونيك، شوف شوف طلع. نزعنا الدنيا، رح يموت الزلمة. اطلع ابو عضل، ابو عضل اطلع، اخذك على الجيم انا. هذا ابو عضل رايح على الجيم مو على ال hospital. okay ندخل. معلش انا بمشي على الرصيف عشان انا مستعجل. okay okay طيب نروح نوصل نوصل نوصل. wow وصلنا. انزل بس توصيل طعام. شوف شوف اخترت توصيل طعام. okay مثل ما خبرتك. حلو كتير. طيب شوف اول شي بدنا ناخذ الطعام بعدين نوصله يمكن على الاغلب. okay على الاغلب. okay وين الطعام؟ لسه؟ لسه هون. يا اخي انا شو ساويت؟ okay بدي وصل الطعام، انا اخذت الاكل بدنا نوصله. حلو. بس والله السيارات يا زلمة كبيرة، صعب القيادة فيها. يلا تعال ابلع، خذ لك برجر ابلع بس، خذ لك برجر ابلع. انزل. وكيف كيف شو اساوي؟ 3 ثواني، لا 3 ثواني ارجوك يا اخي، خذ البرجر. طيب يا اخي خذ البرجر يا اخي، خذ البرجر مني. لا راحوا ال task كلهم، عشان هو الغبي ما اخذها راحوا ال task علي كلهم. يا طيب خلينا نختار وظيفة افضل. او شوف تكون شرطي، لكن لسه ما اجت، بعدين كاتب لك بتيجي بعدين. اوه شوف شرطي، خلينا نشوف ال ATM. اوه اخذت 10000، معقول؟ لا ما اخذتهم. اذا اوه اذا حليتها. تعال نشوف شو نعمل. حاول نسرق الاموال. اوه اوه بدها تنفجر، بدها تنفجر. ما بدها تنفجر؟ okay okay مشي الحال مشي الحال. شرطة، سيارتي وين؟ اوه اوه الكاميرا الكاميرا، وين سيارتي؟ سيارتي وين؟ ايش علي الشرطة، ايش علي الشرطة؟ بدنا ناخذ الاموال، سرقنا الاموال يا شباب. تبلع بس هون يا شباب، اخذنا الاموال سرقناها، بدنا ناخذها لعند ما بعرف مين. اوه الله يستر الشرطة بتلحقني. اوه okay ندخل من هون، ندخل من هون. السلام، ترى بوصل بوصل. شوف الشرطة اجت علي، الشرطة اجت علي. مشي الحال. اخ ضلت الشرطة تلحقني. اهرب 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 اهرب، تراني بموت تراني بموت. اوه اوه خلينا نرجع نواجههم. يا الله خسرت المهمة. شوف هذا مقر العصابات هون. هذا شرطي. بس بس خلينا ناخذ سيارة الشرطة. سيارة الشرطة، اخذت سيارة الشرطة. اخذت سيارتهم، اخذت سيارة الشرطة، اخذت لهم السيارة. اوه جو جو جو. خلينا نهرب منهم نفتك. والله سريعة، حلو اللعب فيها سريعة. خلينا نطفي شو اسمه. لا وين انا؟ اسمع وين انا؟ وين دخلت؟ شو اللي صار؟ اطلع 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 معي اطلع معي. اوه اوه اخذتهم، شوف اخذتهم معي، اخذتهم معي. لا رميت نفسي يا زلمة، رميت نفسي يا زلمة. والله التحكمات صعبة، كنت ناوي اخذهم معي، رميت السيارة واخذوها هم الاثنين، اخذوها وراحوا فيها بعد ما رميت حالي. والله حلوة، والله حلوة، لكن اكيد ما فيك تقارنها باللعبة الحقيقية او بالفكرة الحقيقية تبع الحياة الواقعية. بكل الاحوال هي كانت ال game، واعطيني like واشترك اذا ما انك مشترك، واكتب لي رايك بال game. شكرا لكل الناس اللي بتتفاعل، وشكرا لكل واحد بيكتب تعليق حلو. ان شاء الله بفيديوهات قادمة، مع السلامة.